والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان سبحان الله ألا تطغوا في الميزان سبحان الله فأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله الله أكبر ولله الحمد سبحان الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله أيها المزمل سبحان الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم يا سبحان الله يا أيها المزمل سبحان الله قم الليل إلا قليلا سبحان نصفه أو انقص منه قليلا سبحان الله أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا سبحان الله يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل سبحان الله قم الليل إلا قليلا سبحان الله نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه أو زد عليه
Subhanallah. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Subhanallah. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. Subhanallah. رب المشرق